الصيف تاع العام هذا دخل علينا عبكرة. ايا جبت لكم وجبة صيفية بامتياز، بنينة وسهلة وليه تحضر بدون تعب وتوالم صحاب الرجيم. انا الوجبة هذه سميتها اومليت تاع الباذنجان، والناس اللي متحبش الباذنجان كون دوقوها تبدلوا رايكم. ركزوا لي برك على التفرميج، واهم حاجة انها بنه ومنفعه. الوصفة هذه نحتاجو حبه باذنجان نقشرها ونقصوها بالعرض كيما قاعدين تشوفوا، ما تكونش خشينه ياسر، تكون متوسطه. نديروا لها الملح ونحطوها تفور juste ما يدخل لها طياب ونطفيو عليها. وللاومليت نحتاجو زوز عظمات كبار، نديروا لهم كمية ملاحة من الملح، شوية فلفل اكحل، شوية بابريكا، وعندي توم بودره، وزدت لها عصره تاع قارص، زدت لها مغرفه كبيرة تاع حليب اختيارية، ونخلطو مليح بالفرشيط. والاومليت تاعي باش تكون فيها منفعه زدت لها الخضرة مقصوصة، حطوا خضرة واش تحبوا نتوما. عندي بصل، معدنوس، طماطم وفلفل حلو مقصوصين des cubes صغار، ونخلطو مليح. نروحو نجيبو المقله تاعنا نحطوها فوق النار، نحطو لها طرف تاع زبدة ولا زيت زيتونه كيما تحبوا نتوما، ونجيبو الباذنجان تاعنا اللي كنا فورناه juste شوية يدخلوا طياب بركة، ما تخليوهش حتى يترخ له. نزيدو للغاز ونخليوه حتى يحمر مليح. كي يحمر الباذنجان تاعنا مليح في الزبدة، نقصو للغاز ونحطو الاومليت تاعنا، ونوزعو الاومليت تاعنا مليح، ونوزعو الخضرة هذيك مليح في البلايص الكل. اللي ما يحبش الخضرة كيما كان هي يقدر يدبلها في شوية زبدة. وانا انسانه لازم العظم يكون طايب مليح، sinon ما ناكلوش. كنت غطيت المقله تاعي باش يطيب العظم الفوق. لازم المقله تاعكم تكون ما تلصقش، اهم حاجة. كي يبدا ينشف العظم تاعي من الفوق ونحط له thon معصور مليح من الزيت تاعو. البروتين اهم حاجة في الوجبة هذه، وانا خيرت ال thon اللي يزيد له بنه على بنه، وزيدوا له تفرميج كيما تحبوا انتم. انا كنت حاطط فرماج كعب و fromage râpé. كتروا لها الفرماج على قد ما ديروا لها فرماج على قد ما تجي بنينه. كي تحكم راح نقلبوها ونطفيو عليها ونغطيوها، نخليو الفرماج هذاك يذوب مليح. ونقدموا الوجبة تاعنا في صحن مع tranche تاع قارص وشوية سلطة، الخبز اختياري. وهذه هي الوجبة تاع اليوم، سهلة وبنينه. كان عجبتكم ديروا لي j'aime واشتركوا في قناتي، حطوا لي رايكم في les commentaires. بالصحة والهنا، سلام.